دي غاية حمام، هي مش بعيدة عننا، هي مش بعيدة عننا بس هي جميلة جدا على فكرة. غاية حمام. شفت الطيور. الهوا، الهوا رهيب. منظر السما اهي، شفتوه؟ شفت الطيور. هي كده بدأت تشد تاني اهي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شاركونا في المطر. امين يا رب، امين امين يا رب، انا وانتي وكلنا جميعا يا رب. انا فاتحاه عشان المطره، حبيت اشارككم بس فيه. اللهم امطر علينا برحمتك يا رب العالمين يا رب، اللهم امين يا رب. هنا عندنا المطر يعني هو اول مره يمطر ويشد جامد في السنه دي، اول الشتاء حاليا اهو، وشديد يعني، وحبيت ان انا اشارككم فيه واصور لكم. اللهم امين يا رب، اللهم امين حبيبتي. تسلمي يا رب وموفقه يا رب، وكلنا يا رب ان شاء الله ربنا يوعدنا يا رب بزياره النبي ان شاء الله، ويفرحنا جميعا يا رب. هي دلوقتي بدات الدنيا تشد برضو. انا بحب المطر جدا جدا جدا، تقريبا حاليا مفيش حد ما بيحبش المطر. اه، مفيش حد ما بيحبش المطر. طبعا انا في السطح كده. يا رب يا حبيبتي، يا رب انا وانتي يا رب دايما يا رب، يا رب يا رب ربنا يستجاب يا رب، يا رب يرزقنا ويرزق جميع المسلمين يا رب، ويهدينا جميعا يا رب، ويرحمنا يا رب، ويغثنا من اي مرض، ويغثنا من اي فيروس يا رب جميعا يا رب دايما يا رب. اللهم امين يا حبيبتي. تسلمي يا رب، تسلمي، منوروني جدا جدا، وانا مبسوطه بيكي جدا يا حبيبتي والله العظيم. تسلمي، فرحتيني يا رب دايما تكوني معايا كده دايما يا حبيبتي. تسلمي يا رب، ربنا يرزقك يا رب، ويفرحك ويفرح قلبك ويفرح حبايبك كلهم يا رب كده، ويسعدكم دايما جميعا يا رب كده جميعا كلنا، ويرزقنا يا رب رضاك. اهم حاجه لربنا يا جماعه والله، الحمد لله كلنا بنتمناه. شوفوا منظر السما جميله جدا. يا رب يا رب يا رب، يا ربنا يكبر بخاطرنا جميعا يا رب، ربنا يكبر بخاطرنا يا رب، يا رب يا رب. وجبرنا الخاطر على حبيبتي والله العظيم. تسلمي، انتي جبرتي خاطري كتير كتير، فربنا يكبر بخاطرك يا رب، يكبر بخاطرنا جميعا، ويعوض علينا يا رب دايما، يعوض علينا، عوض الصابرين، ويعوض علينا، ويجعلنا من الصابرين في الجنة يا رب، يجعلنا دايما يا رب يعوض علينا صبرنا وحمالتنا في الدنيا وكل حاجة حبيبتي يا رب. تسلمي، تسلمي يا حبيبتي، تسلمي يا رب. بجد منظر المطر جميل ولذيذ قوي، لذيذ قوي، وانا بحب المطر جدا. متتخيلوش انا اصلا لسه ما شتيتش يعني، لسه ما تقلتش قوي، والمطر نطر، ومش مش متقله صيفه يعني، مش متقله قوي او مش متقله خالص اصلا، وبرده المطر نطر، وواقفه في وسط المطر وعادي. بس انا يعني حبيت اشارككم في الفرحه دي، جميله قوي على فكره. انا قلت اعمل بس على طول، بدل ما اقعد يعني اعمل لكم فيديو كده، بس تبقى حاجه يعني انتوا شايفينها بتبقى احسن. وهي دلوقتي حاليا والله جميله. احنا على فكره بعد العصر، صوت البرق سامعينه ان شاء الله. يا رب الطف بينا يا رب، اللهم اغثنا غثنا نافعا يا رب، اللهم الطف بينا يا رب. صوت البرق جميل ومخيف. انا بخاف من البرق جدا، انا بخاف جدا جدا. انا يعني انا بحبه بس انا بخاف منه جدا.